سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السادة المشاهدون، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. استتباعا لحديثنا السابق والكلام في أحكام الأطعمة والأشربة، نتحدث اليوم في تفاصيل بعض الأحكام. وقبل ذلك نقول أن البحث في الأطعمة والأشربة فيما يجوز أكله وما لا يجوز أكله، وفيما يجوز شربه وما لا يجوز شربه، في هذا البحث الفقهاء عندهم تقسيمان قسموا فيه الكلام في الأطعمة والأشربة. تارة يكون التقسيم الثنائي، ومرة أخرى يكون التقسيم الخماسي. تقسيمهم الثنائي هو قسموا الأطعمة والأشربة إلى حيواني وغير حيواني. والحيواني يشمل جميع الحيوانات، سواء كان حيوان البر أو حيوان البحر ما يعيش في البحار، أو حيوان الهواء ما يطير من الطيور، أو البرمائيات التي تعيش في البر وتعيش في الماء. وغير الحيواني هو كل طعام أو كل شراب غير حيواني، مثل النباتات وغيرها، المائعات، الجامدات، حسب تعبيرهم المائعات، وهي السوائل يعني بتعبيرنا المعاصر. ما هو حكم السوائل؟ هذا هو التقسيم الثنائي، حيواني وغير حيواني. هناك تقسيم آخر عندهم وهو التقسيم الخماسي، والتقسيم الخماسي هو التقسيم الأفضل، لذلك سنختاره في الحديث وفي البحث في الأحكام. وذلك والهدف منه هو لسهولة إيصال الحكم للمتلقي وللمتابع إلى البرنامج، ولسهولة الفكرة أيضا. التقسيم الخماسي هو الذي قسموه على هذا النحو. قالوا: الكلام في الأطعمة والأشربة تارة يكون في أحكام حيوان البحر، كل ما يعيش في البحار ما هو حكمه. 2 في أحكام حيوان البر. 3 في أحكام حيوان الهواء أو الطيور، المقصود فيها حيوان الهواء أو حيوان الجو. 4 في المائعات. 5 في الجامدات. هو مآل التقسيم الأول التقسيم الثنائي هو مآله أيضا إلى التقسيم الخماسي، فسنتحدث بالتقسيم الخماسي. في حديثنا بالتقسيم الخماسي أول ما نبدأ به هو أحكام حيوان البحر. ما هو حكم حيوان البحر؟ وعندما نطلق كلمة البحر لا يراد منها البحر حقيقة، اللي هو البحر الذي نعرفه كالخليج مثلا، أو البحر الأحمر، أو البحر الأبيض المتوسط، أو المحيطات، أو ما شاكل. وإنما المقصود به هو كل ما يشمل البقع المائية، أي بقعة مائية، أي مسطح مائي، أي حوض مائي، سواء كانت جارية كالأنهار أو راكدة كالمسطحات أو كالتجمعات المائية الضخمة التي تحصل أحيانا نتيجة أمطار سقطت أو ما شابه، أو الغدران الصغيرة، أي تجمع مائي، بحيرات، أنهار، غدران، أو حتى ما هو حاصل الآن في حياتنا المعاصرة
نلاحظ كثرة الأحواض السمكية، الأحواض واللي تحصل أحيانا حتى في البيوت، حتى على المستوى الشخصي. الآن على المستوى التجاري عند كثير من التجار الكبار، تجار الأسماك، عملوا عملية الاستزراع السمكي، وهو مجموعة أحواض ضخمة يعملوها، ينشؤوها، يصنعوها. يعني هي عملية صناعية بيد البشر، هم صنعوها، وليست أنهار وليست بحار وليست غدران، وإنما أحواض مائية ضخمة. الهدف منها تجاري، هو سرعة ازدياد عدد الأسماك، وذلك لتوفيرها للأسواق. حتى هذه الأحواض أيضا هي أيضا مشمولة بالحكم. ما هو حكم حيوان البحر؟ حيوان البحر هناك ضابطة معينة، قاعدة معينة، لأنه أحيانا الواحد هو بنفسه، هو كشخص يروح يصيد في البحر. طيب إذا راح صاد في البحر، هذا الذي اصطاده ما هو حكمه؟ لعله يأخذ شيئا من على الساحل. يعني الحيوانات المائية هي تعيش على الساحل، لأنه العلماء ماذا يقولون؟ يقولون أن الحياة في البحار ذات تنوع شديد جدا. يقدر العلماء عدد الأنواع الحية التي تسكن في البحار بما يزيد على 250,000 نوع. 250,000 نوع، وإذا كل نوع فيه منه عدة ملايين موجودة، فإذا المخلوقات اللي موجودة في البحار هي متعددة كثيرة جدا. العلماء يقولون، علماء المختصين بالبحار يقولون أن الأسماك اللي موجودة في البحار، تنوع الأسماك اللي موجودة في البحار زهاء 30,000 نوع. لعله احنا نعرف بعض الأنواع اللي هي يمكن لا تتعدى 10 أو 20 نوع، من الصافي، من الهامور، من الكنعد، من السبيطي، من الزبيدي، من هذه الأشياء اللي احنا نعرفها. ولكن عدد الأسماك عدد ضخم اللي موجود في البحار، يقولون يصل عددها زهاء 30,000 نوع. طيب إذا واحد أراد أن ضابطة معينة إلى حلية هذا السمك من حرمته، حلية هذا الحيوان الذي اصطاده من البحر من حرمته، هل هو حلال أم حرام؟ ما هي القاعدة؟ ما هي الضابطة في ذلك؟ يقول فقهاؤنا، فقهاء الإمامية وأتباع مدرسة أهل البيت، يقولون هذه القاعدة وهذه الضابطة: كل ما في البحر حرام، ولا يحل منه إلا السمك، ولا يحل من السمك إلا ما له فلس أو قشر أو حراشف. هي هذه الطبقة التي تعلو السمك أحيانا، وهي مجموعة قشور. سطح السمكة يعلو هذه الطبقة، القشور، الحراشف، الفلس أو الفلوس. كل ما في البحر حرام، لا يحل منه إلا السمك، ولا يحل من السمك إلا ما له فلس. هذه القاعدة هي حقيقة لها تفصيل مطول جدا، ولكن هذا بشكل مختصر، وسنتحدث إن شاء الله في الأحاديث اللاحقة، في الأحاديث القادمة إن شاء الله بالتفصيل عن بعض المسائل الأخرى. في ضمن هذه القاعدة، قبل أن أذكر روايات أهل البيت، بعض الروايات الواردة عنهم صلوات الله وسلامه عليهم، أود أن أشير إلى ملاحظة وسأعقب عليها أيضا. الملاحظة هي أن بعض المسلمين عندما يسمعوا هذا الكلام من أتباع مدرسة أهل البيت عليهم السلام، يستهجنون هذا الأمر، غير أن الإمامية لم ينفردوا بهذا القول. هناك أيضا من قال غيرهم بهذا، كما هو قول أبو حنيفة، ولكن سأذكره فيما بعد. الضابطة وروايات أهل البيت. في الرواية عن محمد بن مسلم
عن أبي جعفر عليه السلام في حديث قال: قلت له: رحمك الله، إنا نؤتى بالسمك ليس له قشر. يعني في جماعة يجيبوا لنا سمك، إنا نؤتى بالسمك أو إنا نأتي بالسمك، يعني نحن نصطاده ليس له قشر. ما أكمل السؤال، أجابه الإمام الباقر عليه السلام أبو جعفر مباشرة فقال: كل ما له قشر من السمك، وما ليس له قشر لا تأكله أو فلا تأكله. هذه هي الضابطة، هذه هي القاعدة. وعن حماد بن عثمان قال: قلت لأبي عبد الله عليه السلام: جعلت فداك، الحيتان ما يؤكل منها. الحيتان جمع حوت، والحوت هو كل ما يكون في البحار من السمك صغارا كان أم كبارا. قلت: جعلت فداك، الحيتان ما يؤكل منها. فذكر قاعدة، قال عليه السلام: ما كان له قشر، فتأكل ما له قشور. وفي الرواية عن أبي عبد الله الصادق عليه السلام قال: كان علي عليه السلام كان علي عليه السلام بالكوفة يركب بغلة رسول الله صلى الله عليه وآله، ثم يمر بسوق الحيتان، سوق السمك، ثم يمر بسوق الحيتان فيقول: لا تأكلوا ولا تبيعوا ما لم يكن له قشر من السمك. واضحة قاعدة. ففي فقه أهل البيت عليهم السلام أنه السمك هو الذي يؤكل من البحار، ولا يؤكل منه إلا ما له قشر. هذه ضابطة عند مذهب أهل البيت عليهم السلام. قلت أننا لعلنا لا نعرف إلا مجموعة قليلة من الأحكام أو من أنواع السمك التي تؤكل. يمكن البعض مشهور عندهم السبيطي أو العندق أو الهامور أو الشعري أو الميد، لكن هذه الأسماء هي ليست إلا أسماء معينة قليلة من 3000 اسم. هذه الأسماء لا شيء. فلو واحد كان على ساحل البحر وراح في رحلة صيد وراح في رحلة كذا، شنو هو المقياس؟ عند المقياس هو القشور. لعل البعض يسأل: طيب احنا الصافي، هذا الصافي الذي نأكله هو اسمه صافي، واحنا لما ناخذ نشوفه هذا بلا قشور، هو هذا في حقيقته هو بقشور. وهذا ما يقوله أهل الاختصاص، يعني البحارة والصيادين يقولوا هذا الكلام، أن سمكة الصافي هي مليانة قشور، ولكن بمجرد أن تخرج من البحر تسقط هذه القشور منها. المهم أنها هي صاحبة قشور. وكذلك نوع آخر مثلا اللي هو الكنعد. الكنعد مشهور عندنا في الخليج باسم الكنعد، وباللهجة العامية يسموه الكنعد، أو في اللغة بضبطه بالحروف بشكل صحيح الكنعت بالتاء وليس بالدال. هذا النوع بمجرد أن تراه في السوق، إذا اشتريته أو في السوق أو حتى اصطدته، تشوف سمكة ملساء ما فيها قشر، وحتى هذه أيضا فيها قشور، ولكن قد تجد القشور عند الرأس أو عند الذيل، وإلا هي أيضا جسمها مليء بالقشور، ولكن ما دامت داخل البحار. إذا أخرجت لا ترى فيها من القشور إلا الشيء النادر القليل، تراه في أولها أو في آخرها. فإذا مذهب أهل البيت يقول أن السمك لا يحل منه إلا ما له قشر. هنا نقول أن الدكتور وهب الزحيلي في كتابه الفقه الإسلامي وأدلته يذكر هذه العبارة عن مذهب أبي حنيفة، فيقول: أبو حنيفة هو ممن قال بأن ليس كل ما في البحر حلال، وإنما لا يحل من البحر إلا السمك. فيقول أبو حنيفة: جميع ما في الماء من الحيوان محرم الأكل إلا السمك خاصة. هذا العبارة
عبارته جميع ما في الماء من الحيوان محرم الأكل. وقبل قليل قلنا بأن العلماء يقولون بأن الكائنات الحية اللي موجودة في البحار تصل إلى 250,000,000 تقريبا عددها. هناك قول في بعض الكتب الخاصة بهذا الأمر يقول بأنه ما من حيوان في البر إلا وله نظير في البحر. يعني الأسد البري في أسد بحري، الكلب في كلب بري في كلب بحري، الخنزير وبقية الحيوانات، الحصان، الجمل، حتى في جمل البحر وما شابه. يقول أبو حنيفة أنه كل حيوان البحر محرم إلا السمك، جميع ما في ماء الماء من الحيوان محرم الأكل إلا السمك خاصة، فإنه يحل أكله بدون ذكاة إلا الطافي، بدون ذكاة إلا الطافي. هنا نوضح مسألة قبل أن أتم عبارة أبو حنيفة. الذكاة عندما نقول يجب أن يكون الحيوان مذكى ذكاة شرعية، يعني مذبوح على الطريقة الشرعية. طيب هذا المذبوح على الطريقة الشرعية هو الذي تجرى عليه السكين. السمك كيف يذكى ذكاة شرعية؟ لكل حيوان له طريقته الخاصة بتذكيته الذكاة الشرعية. بالنسبة إلى السمك ذكاته الشرعية هو أن يخرج من الماء حيا ثم يموت خارج الماء. بمجرد أن يخرج من الماء حيا فتأتيه الرعشة في خارج الماء فيرتعش فتخرج روحه فيموت. هذه هي الذكاة الشرعية بالنسبة إلى السمك. يقول أبو حنيفة مرة أخرى: جميع ما في الماء من الحيوان محرم الأكل إلا السمك خاصة، فإنه يحل أكله بدون ذكاة إلا الطافي. الطافي ما هو؟ الطافي هو الآن نحن نسمع في كثير أحيانا من نشرات الأخبار وما شابه عن نفوق الأسماك النافقة على سواحل البحار في كل المناطق. إما أنه يصير في وباء معين في داخل البحر، في مرض، في زيت، في كذا، فتموت الأسماك. فعندما تموت الأسماك يلفظها البحر، يلفظها خارجا إلى الساحل، لأنها هي ليست لديها القدرة أيضا لأن تعيش، فتسبح فتروح في الأعماق، ليست عندها القدرة فماتت. لما تموت السمكة تطفو، فيقول له السمك الطافي، فإذا طفت أخذها البحر إلى الساحل. فالسمك الطافي ما هو حكمه؟ أيضا عند أبي حنيفة وعند مذهب الإمامية، بإجماع مذهب الإمامية، أن السمك الطافي سمك محرم ولا يجوز أكله. فيقول إلا الطافي، فإن مات وطفى على الماء لم يؤكل. ثم يقول: وما سوى السمك من حيوان البحر، وما سوى السمك من الضفادع والسرطان والحية ونحوها من الخبائث فهي محرمة. والدليل قوله عز وجل: ويحرم عليهم الخبائث. في مقابل قول أبو حنيفة هناك قول كما يقوله الدكتور وهب الزحيلي، قول مذهب الجمهور. وما هو مذهب الجمهور؟ يعني غير الحنفية، الحنابلة والشافعية والمالكية. قالوا: حيوان الماء السمك وشبهه مما لا يعيش إلا في الماء، كالسرطان وحية الماء وكلبه وخنزيره ونحو ذلك، حلال يباح بغير ذكاة كيف مات، حتف أنفه أو بسبب ظاهر أو طافيا أو غير ذلك. فحتى الطافي من السمك لا يحل عند أبي حنيفة، ولكن يحل عند بقية الجمهور. هناك قسم آخر أيضا من المسائل المتعلقة لم نكمل البحث والحديث عن السمك أو عن حيوان البحر، وإن شاء الله في مسائل أخرى تأتي في حلقات قادمة بإذن الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على محمد
وآل بيته الطيبين الطاهرين. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.